السلام عليكم chers étudiantes chers étudiants. في هذه الحلقة رقم واحد من لو كور ديال استراتيجي اندستريال دو مدام أهنا. في هذه الحلقة هذه غنستعنوا بهذا لو ريزومي اللي داروه هذا السيد هذا السي بالقادر يوسف، الله يجزيه بخير، فقط باش ما نطولوش في الفيديو. الوغ اول حاجة عندنا لي كونسيبت دو باز دو لا استراتيجي اندستريال. Alors, أول حاجة عندنا la stratégie et politique. Qu'est-ce qu'une stratégie? Alors, d'après l'ouvrage de Stratégor, la stratégie c'est la mise en œuvre d'une stratégie. La mise en œuvre d'une stratégie en choisissant son domaine d'activité stratégique dans lequel elle va allouer les moyens nécessaires de façon à ce qu'elle s'y maintienne et s'y développe. Alors, هنا كنستعنوا بلا استراتيجي في واحد لو دومين داكتيفيتي محدد باش نديفلوبيو هذاك لو دومين، و بيان سور نعطيوه دي ريسورس دي مويان نوفروهم ليه باش نقدروا لو مانتي، يعني نحافظوا على واحد لو نيفو في داك لو داس اولا نديفلوبيوه اكثر. شاندلر قال لنا بان سي لا ديتيرميناسيون دي بوت كاليتاتيف، يعني من ناحيه الكيف، يعني من ناحيه ديال الكاليتي، اي اوبجيكتيف من ناحيه يعني الكونتيتي، شي حاجه اللي هي كميه à long terme en employant les ressources nécessaires pour les atteindre. عندنا دي بوت يعني اهداف بغينا نوصلوها، هادو كنهضروا على الكاليتي، وعندنا دي زوبجيكتيف يعني هما اهداف ولكن مساعي ولا يعني بغينا نحققوها، ولكن يعني كونتيفي يعني محدده في الحجم ديالها ولا محدده في العدد ديالها، وهذا الشيء باستعمال لي ريسورس اللي هما ضروريين باش نحققوا هاد لي زوبجيكتيف. مسيو مايكل بورتر قال لنا بان سي لار دو كونستروير des avantages concurrentiels durablement défendables. شنو هي لا استراتيجي؟ هي واحد الفن، واحد لاغ اللي بيه عن طريقه كنأسسو اولا كنبنيو واحد لافونتاج، واحد التفرد، واحد الميزه لينا على لي كونكورون ديالنا، اللي بشرط ما خصهاش تكون ميزه مؤقته ولا يعني كتكون في واحد الظرفيه قصيره، خصها تكون ديورابلومون يعني واحد المده طويله ديفوندابل، نقدروا نحافظوا عليها يعني اطول واحد المده طويله بلوتو. يعني مثلا ملي كنقول لك انا في هاد لونتربريز عندي الميزه ديالي على لي زوتر كونكورون، انني عندي البيرسونيل كتير، مثلا انا عندي 10 ديال لي زومبلويي في هاد لونتربريز، في حين انا لي كونكورون عندهم غير 3 ديال لي زومبلويي، 3 4. الوغ هنا هذا ماشي افونتاج كونكورونسيال، علاش؟ لانه ماشي ديورابلومون ديفوندابل. دوك لي زونتربريز اخرين في اي لحظه ممكن يغوكروتيو 6 او 7 ديال لي زومبلويي ويوليو بحالنا او اكثر منا في عدد ديال لي زومبلويي، سو كيفي ما غيبقاش ان افونتاج بالنسبه ليا انا. مي الا كاين مثلا دي دوك لي بروفي، لي ليسونس، لي انفونسيون، اختراعات، براءات الاختراع، يعني انسي سويت، دي بروسيسوس شريناهم من برا بثمن كبير وماشي اي واحد عنده القدره انه يشريه، او درت دي كونفونسيون مع الناس اللي داروه باش انهم ما يبيعوش لشي واحد اخر في لو باروك، يبيعوه ليا غير انا. هنا كيكون عندي واحد لافونتاج كونكورونسيال ديورابلومون ديفوندابل. ما يمكنش شي اونتربريز تجي في هذا المدى القصير ويكون عندها بحال داك لافونتاج. Alors d'après Mainsberg, il existe deux sortes de stratégies. Celle délibérée, qui prend forme en étudiant les moyens que l'entreprise possède, stratégie planifiée. Alors, on a une stratégie planifiée délibérée, كنجي محض الإرادة ديالنا، حنا كنبلانيو، حنا كنخططوا وكنقولوا بغينا نديرو كذا، بغينا نديرو كذا، إذا حنا غنستعملوا هاد لا استراتيجية هادي كتسمى ديليبيري. عندنا سيل ايميرجونت، ناشئة، خرجت لينا ما توقعناهاش، ما كناش دايرينها في البال، qui se forme quand quand un élément imprévu au niveau externe de l'entreprise, stratégie non planifiée. Alors شي حاجه خلاتنا على غفله، مثلا لو كونطابل ديالنا مات،
هذا مثلا شي حاجه امبريفو، غنمشيو نقلبوا على ان اوتر كونطابل. مثلا جا فيضان ودا لينا مثلا لو ستوك، ودا لينا مثلا اللوكال ديالنا مثلا هنا. هنا غتكون عندنا هنا اون استراتيجي ايميرجونت. الله غادي نبداو نفكروا شنو غنديروا في الاستراتيجي ديالنا. ولكن الاستراتيجي ديال لا برودكسيون، ديال ديستريبيسيون، ديال الماركتينغ ديالنا، داكشي هادو كلهم كيكونوا بلانيفي على مدى مثلا ا موين تيرم ولا ا كور تيرم ولا ا لون تيرم بلوتو، حيت كاع لي استراتيجي راه كيكونوا ا موين اي لون تيرم، ما كاينش اون استراتيجي ا كور تيرم. الوغ هنا كيكون كتسمى ايميرجونت الا كانت شي استراتيجي اللي هي وليدة اللحظة، وليدة الظرفية. En s'inspirant du polycopie de Madame Ouna, la stratégie c'est la conception et le pilotage d'action et de décision au service d'une politique. Alors la stratégie هي لا استراتيجي كتجي باش كتعطينا كتكونكريتيزي لا بوليتيك. ملي كنقولوا مثلا عندنا واحد مثلا جمعيه خيريه غنديروا الخير، هنا كنقولوا لا بوليتيك ديالنا هو الخير، خصنا نديروا الخير بزاف مزيان. هنا خصنا اون استراتيجي اللي داك الخير اللي بغينا نديرو يبان على ارض الواقع. اذا خصنا نديرو لي استراتيجي مثلا باش تكون عندنا واحد النظره على دوك لي بوليتيك ولا ديك لا بوليتيك اللي حنا حطينا. الوغ هنايا هاد لا استراتيجي كتخرج لنا بقرارات، بدي ديسيزيون، بدي زاكسيون. كنحاولوا حنا بلا استراتيجي ديالنا نبيلوطيوهم، يعني نسيروهم ونتحكموا فيهم ونقيدوهم باش يمشيو لينا في الاتجاه ديال لا بوليتيك. سافو دير اي حاجه بغينا نديرو، اي عمل بغينا نديرو، خصنا ديما نبداو دايرين في بالنا بان لا بوليتيك ديالنا هي الخير. سو كيف مثلا عندنا مثلا شي كراسه دوك لي شيز غولون ديال المعاقين، فكرنا قلنا نجي نبيعوهم. الا جينا نبيعوهم واستحضرنا لا بوليتيك، نلقاو بان البوليتيك بغينا نديرو الخير، ما يمكنش نبيعوهم. الا جينا نبيعوهم ما بقيناش درنا الخير. سافو دير لا استراتيجي هنا ما بقاتش غاديه، il s'inscrit pas في هذاك لو سونس ديال لا بوليتيك ديالنا اللي هي الخير. سو كيف ما غنبيعوهمش. اذا هنا لا استراتيجي اش كدير؟ كتاورينتي لينا لي زاكسيون ديالنا ولي ديسيزيون ديالنا، يعني القرارات ديالنا، باش لا بوليتيك تبقى ديما محافظين عليها ونبقاو غاديين في داك الاتجاه ديالها. et dans le but de saisir les opportunités internes et externes. هاد الاستراتيجيه راه خصهم يجيو باش يعاونونا نقتنصوا الفرص، لي زوبورتونيتي سوا انترن، لي زوبورتونيتي انترن فرص يكونوا داخليين، يعني في لورغانيزاسيون ديالنا، في لومبوش، في لا برودكسيون، في اي حاجه داخليه. اي اكسترن الا كانوا دي زوبورتونيتي مثلا ديال لي مارشي جداد، دي كونفونسيون غيداروا، دي فيزيون، دي انتيغراسيون، دي الله ما يدار مثلا au niveau externe. Mise en œuvre par la direction générale ainsi qu'au niveau fonctionnel. هنا لي استراتيجي راه كيداروا au niveau de la direction générale ou au niveau fonctionnel. Fonctionnel ça veut dire là chaque fonction comptable, fonction marketing, fonction approvisionnement, fonction production et ainsi de suite. Alors définition de la politique. C'est l'ensemble des principes directeurs. Directeur ça veut dire كيوجهونا. هاد les principes اللي كيوجهوا et de grandes règles qui orientent نفس لو سونس تقريبا. alors القواعد اللي كيورينتيو كيوجهوا لا استراتيجي en lui fixant des buts à atteindre. كيكونوا عندنا اهداف خصنا نوصلوا ليهم، كنفيكسيوهم بهاد لا استراتيجي هادي. des contraintes et des critères à respecter. ولكن في لا استراتيجي ضروري تحدد لنا حتى لي كونترانت اللي خصهم يتحترموا. شنو هما يعني الامور الجانبيه، وشنو هما يعني بحال قلتي واحد القانون داخلي اللي خصنا نحترموه. يعني شي امور اللي ما خصناش نديروها وحنا غاديين كنقلبوا على لوبجيكتيف نوصلوه، راه خصنا في الطريق ديالنا ما نديروش شي حوايج. اذا هادو هنا اش كدير لا استراتيجي؟ هي بحال كترسم لنا واحد الخريطه ديال الطريق باش ما نخرجوش عليها. كترسم لنا الحدود ديالنا من اليمين ومن اليسار مثلا، باش نمشيو مباشره نحو الهدف اللي هما لي بيوت ديالنا، واللي هما لي ميسيون ديال لونتربريز او لا فيزيون كاع جينيرال
globale de l'entreprise. Alors, nota bene, une stratégie est une partie intégrante d'une politique. C'est celle qui l'oriente et l'englobe. Oui, la stratégie هي واحد la partie يعني intégrante يعني طرف أو لا جزء لا يتجزأ من لا بوليتيك وهي اللي كتأورينتي لينا هنا لا بوليتيك هي كتأورينتي لينا لي استراتيجي اللي غنديرو باش ما يخرجوش على لا بوليتيك ديال l'entreprise. Alors, système décisionnel d'une entreprise. Alors, on a la pyramide décisionnelle. L'élaboration d'une stratégie nécessite la définition de la vision, mission, but et objectif de l'entreprise. Alors, qu'est-ce qu'une vision? C'est un état futur souhaité. واحد الحاجة كنتمناوها نوصلوها كنقولوا ديما بحال شي طفل كيحلم انه يوصل لشي حاجة في الكبر ديالو. هذيك هي لا فيزيون. حتى لونتربريز راه بحال الطفل، لان كتنشأ لونتربريز كتكون بحال شي طفل وكيتمنى يوصل لواحد المرتبة في الحياة. يعني كتقول لك لونتربريز حنا بغينا نكونوا اول شركة عالمية في صناعة السيارات. هذه سي اون فيزيون. La mission, c'est le propos fondamental, c'est la raison d'être qui s'explique par trois éléments. Quoi, qui, quel effet. Alors, هنايا la mission, c'est la raison d'être. اشنا هما يعني كنديطايو يعني اشنا هما الامور اللي بغينا نديروها في حياتنا، يعني في حياة هاد لونتربريز هادي. بغينا نكونوا مثلا الراعي الاول للرياضه مثلا، يعني بغينا نبقاو نديروا الاشهار الفرقي الكره. بغينا نكونوا يعني المستورد الوحيد في المغرب ديال لي برودوي كوزميتيك مثلا ديال لي زوم. بغينا نكونوا مثلا المصدر الاكبر ديال الفوسفات في العالم. C'est une mission et ainsi de suite. Les objectifs de l'entreprise sont les concrétisations. Pardon. Les buts stratégiques. C'est une déclaration d'intention qui concerne l'ensemble des hypothèses qui déterminent le sens des actions destinées à garantir le développement à court, moyen et long terme du système. Alors, là, ce sont des déclarations d'orientation qui sont plus détaillées que la mission et la vision. Alors, هنا دي ديكلاراسيون دانتونسيون. بغينا نديرو كذا، حنا غنصنعو هادي، حنا غادي ننتجو كذا، حنا غادي ناتاكيو الفلاحه، حنا غادي نقلبو نديرو مثلا تربيه المواشي باش مثلا نطوروا واحد السلاله اسي سويت. هادو لي بوت استراتيجيك، اهداف استراتيجيه. عاد كيجيو لي زوبجيكتيف دو لونتربريز سون لا كونكريتيزاسيون دو لورينتاسيون de l'intention, puisque la définition des buts ne précise pas la manière de les atteindre. Alors, quand on les buts, quand on بغينا نطوروا مثلا الفلاحة، هذا c'est un but stratégique. ولكن كيفاش، باش، اش من طريقة؟ هنا كيجيو لي زوبجيكتيف د لونتربريز. وهنا لي زوبجيكتيف راه شي حاجة اللي هي ميزورابل. الوغ هنا غيقول لنا بان il doit être smart، يعني سبيسيفيك. خص يكون لوبجيكتيف محدد وخص يكون ميزورابل، يعني كيتقاس. غنقولوا مثلا بغينا نصنعوا 100,000 سياره، هذا سي لوبجيكتيف كونتيفيابل يعني ميزورابل، نقدروا نحسبوه. بغينا نصنعوا 100,000 سياره، في الاخر غنشوف باننا نصنعوا 80,000. اذا ميزورابل، ماشي نقولوا بغينا نصنعوا بزاف د السيارات. الا قلنا مثلا بغينا نصنعوا بزاف د السيارات، هذه ما صحيحاش لان ماشي ميزورابل. لان في جميع الاحوال شحال ما صنعتي غتقول راه وصلت للوبجيكتيف. لا، خصك تقول بغيت نصنع 100,000 سياره ولا مليون سياره. حط لنا واحد الرقم باش حنا نخدموا عليه ونشوفوا ونعبروا ديك الساعات، نقيسوا لي زيكار في لافان ديال لاني، نشوفوا شحال بقى خصنا باش نوصل لوبجيكتيف ولا شحال باش فتنا لوبجيكتيف. هاد لوبجيكتيف د لونتربريز خصو يكون اتينيابل، سافيدير خصنا يكون مقدور عليه. ماشي انت مثلا انت غتقول بغيت نصنع مليون سياره وفي الاخر العام صنعتي مثلا 1000 سياره، لان انا باقي بزاف على مليون. اذا هنا ما عمرك توصلوا. حنا لوبجيكتيف خصو يكون اتينيابل، شي حاجه اللي هي غيزونابل، يعني منطقيه تقدر توصلها. ما تقولش مثلا غادي انا بغيت نبدا نصدر السيارات للكوكب المريخ. انا واخا تبقى تجري عمرك كامل ما عمرك تصدرهم لكوكب المريخ. اذا هنا لوبجيكتيف ني با رياليست، ماشي واقعي وماشي اتينيابل. رياليست واقعي، يعني شي حاجه اللي داخله في الدومين ديالك، داخله في يعني في ايكونوميكمون مقبوله، بوليتيكمون مسموح بها،
يعني او نيفو ايكونوميك انت في لونتربريز ديالك قادر توصلها، يعني حاجه واقعيه على قد القدرات ديال لونتربريز ديالك. طومبوغيل يعني كتحط واحد لوبجيكتيف، خص تقول لينا بغينا نصنعوا مليون سياره، واش في العام، واش في 6 شهور، واش في 5 سنين. ما تقولش بغينا نصنعوا مليون سياره وتسكت ونبقاو نتسناو حتى وكنتوصلها عاد تقول راني حققت لوبجيكتيف. لا، خص تقول لنا واحد عدد السيارات اللي بغيت تصنع في شحال المده، اللي يعني الحيز الزمني اللي داير انت في لوبجيكتيف ديالك. الوغ هنا غندوزو لي نيفو دو لا ديسيزيون. هنا عندنا ديسيزيون استراتيجيك وعندنا ديسيزيون تاكتيك. الوغ هنا لي ديسيزيون استراتيجيك لي ديريكتور هما اللي كيحطوهم، لا ديريكسيون جينيرال هما اللي كيديروا لي ديسيزيون استراتيجيك. و il concerne le long terme، كيعطيونا دي ديسيزيون ديال لون تيرم، ديال عامين 3 سنين، المهم عام للفوق. Elle porte sur la gestion des ressources durables، كيهضروا لنا على لي ressources durables، شي حاجه يعني ديال يعني المدى البعيد، ما كيهضروش هما على لو كوتيديان ديال لونتربريز. لي ديسيزيون تاكتيك هو النيفو اللي اقل في البيراميد، اللي هو كيكون في دوك لي كادر انترميديير هما اللي كيديروهم. يعني ملي كنقول كادر انترميديير، مثلا شاف كونطابل، شاف سيرفيس فينونسي، شاف سيرفيس ابروفيزيونمون، فاكتوراسيون، هادو هما دوك لي ريسبونسابل هما اللي كيديروا لي ديسيزيون تاكتيك. سي l'adéquation des ressources disponibles et des charges. سي لا جيستيون تاكتيك. هنا لاديكواسيون ما كملش هنايا السيد، هنا لاديكواسيون دي ريسورس مع لا استراتيجي اللي تحطات في لا ديريكسيون جينيرال. حيت لا ديريكسيون جينيرال كتجي تحت لك واحد لا استراتيجي كتقول لك حنا بغينا نصنعوا مثلا مليون سياره في العام مثلا. هنا خصنا دوك لي ريسبونسابل انترميديير ولا لي شيف دو فونكسيون، خصهم يجيو يشوفوا لي ريسورس اللي عندنا، لي ماشين، العدد ديال لي زومبلويي انسي دو سويت، ويكيفوهم ويادابتيوهم مع لا استراتيجي اللي تحطات في لا ديريكسيون جينيرال، ويجيبوا لنا لي ريسورس اللي هما محتاجينهم، يشريوهم، يكريوهم، ما نعرف يحركوهم واحد لا فونكسيون، يديو فونكسيون واحده اخرى على حسب لو بوزوان اي انسي دو سويت. هذا هو لو رول ديال لي كيتسماو لي شاف ديال الديبارتمون اولا لي كادر انترميديير. لي ديسيزيون اوبيراسيونيل، هنا كنهضروا على داك العامل الاخر في القاعده ديال الهرم، اللي هو اللي كيدير ليكزيكسيون. هذاك لومبلوي ديكزيكسيون هذاك كيدير لو طرافاي اوبيراسيونيل، كيدير لي ديسيزيون اوبيراسيونيل، كيحل واحد الروبيني، كيسدو، كيخدم واحد لا ماشين، كيحبسها، كيصاوب واحد لو برودوي بيديه، كيفيني، كيهز الصندوق، كيحطو في الكاميون اي انسي دو سويت. هذا هو لو نيفو دو ديسيزيون اوبيراسيونيل. الوغ وهادو كيكونوا ا كور تيرم. بيان سور هنايا التاكتيك راه كيكون ا موين تيرم، و لوبيراسيونيل كيكون ا كور تيرم. يعني ملي كتقول غيسد الروبيني ولا يحل واحد السالوت ديال الضو، هنا راه شي حاجه كور تيرم، ديك اللحظه كيبغي يدير الحاجه كينفذها. وهنايا il assure des décisions, il assure le lancement des activités et la flexibilité nécessaire à la bonne conduite de l'activité. هنا ما يمكنش حنا مثلا الديريكسيون جينيرال تقرر امتى تخدم واحد لا ماشين امتى تطفى. لا، باش تكون لا فليكسيبيليتي، المرونه شي شويه في العمل، هذاك اللي هو اوبيراسيونيل هو اللي كيقرر امتى غيطفيها امتى غيشعلها على حسب الظروف اللي كاينه في مثلا في لو سونتر دو برودكسيون. Alors, chapitre 2, la démarche stratégique et modèle stratégique. Alors, définition de la stratégie industrielle. C'est une stratégie, alors, c'est une politique mise en œuvre qui met en relation une fonction de production, moyen industriel, et la stratégie employée, stratégie commerciale, pour but d'une compétitivité au sein de l'industrie. Mais quand on dit la stratégie industrielle, هي شي حاجة واحد مجموعه ديال القرارات ولا الاستراتيجيات اللي باش يقلبوا على التنافسيه ديال لونتربريز في واحد الاندستري. هادو هما كيتسموا لي استراتيجي اندستريال. ديفينيسيون دو لاندستري. اشنو هي لاندستري؟ الوغ لاندستري عافاكم هنا راه كيتخلط للناس بزاف، الطلبه كيتخلطوا لهم لاندستري مع لا فيليير. الوغ لاندستري هو واحد القطاع كيصنع واحد لو ميم برودوي ولا دي برودوي سبستيتيابل. الوغ ملي كنقولوا مثلا قطاع السيارات في المغرب، هذه سيت اون اندستري،
هذه صناعة، كنقول صناعة السيارات. إذا كنجيو مثلا غنذكروا أسماء ديال الشركات بحال رونو كتصنع السيارات. الوغ بيجو ما كتصنعش نفس السيارات ديال رونو، ولكن سيارات اللي هما سوبستيتيابل لهادوك ديال رونو. يعني الا بغيتي تشري طوموبيل باش تمشى وباش تسافر، راه شريتي رونو ولا شريتي بيجو راه بحال بحال، واخا ماشي نفس الشكل وماشي نفس المواصفات. الوغ سوبستيتيابل تقدر تبدل هذا بالاخر، تبدل واحد السياره بالاخرى. الوغ هذه هي لاندستري. اذا مثلا في المغرب الا خدينا رونو بيجو وداسيا وميتسوبيشي اي انسي دو سويت تويوتا، هادو كلهم كيشكلوا لنا واحد لاندستري، قطاع الوغ صناعه السيارات. وعندنا بزاف ديال ليزاندستري في ليكونومي. في اي ايكونومي كتلقى لاندستري ديال مثلا ديال لوطوموبيل، كتلقى لاندستري ديال البتروشيمي، كتلقى لاندستري ديال الميديكامون، صناعه مثلا الصناعه الفلاحيه يعني لاغرو اليمونتير، الصناعه الغذائيه. يعني هما اللي كيتسموا لي زاندستري. لا فيليير لا، لا فيليير كتعرف فيها ثلاثه ديال الاجزاء. لا فيليير هو التعاون بين واحد ثلاثه ديال الاجزاء في واحد لاكتيفيتي محدده. الوغ شنو هو التعاون؟ كيكون عندنا ان فورنيسور، ان سونتر و ان كليون. الوغ لونتربريز كتكون الوسط، وعندها ان فورنيسور اللي كيفورني ليها لا ماتيير بروميير مثلا، وعندنا ان كليون اللي كياخذ عندها برودوي فيني. هادو كيتسموا اون فيليير. الوغ لا فيليير مثلا ديال سامسونج، لا فيليير ديال الالكتروميناجي، هي الشركه ديال سامسونج اللي كتصنع لينا الماكينات الصابون والثلاجات. الفورنيسور ديالها اللي كيجيب ليها لي بياس وكيجيب ليها لا ماتيير بروميير باش تصنع هادشي، و الديستريبيوتور اللي كيشد عندها لي ماشين وكيبيعهم ويفرقهم على لي كليون. هذه كتسمى لا فيليير الكتروميناجي. ماشي راه سامسونج هي لونتربريز كبيره، هذه دابا راه فيليير وحده منها. غنمشيو لفيليير وحده اخرى ديال الالكترونيك، غنلقاو فيها كالصناعه ديال البورطابلات وديال الباكانات الكترونيك انسي دو سويت، طابليت انسي دو سويت. اذا هنا هذه لا فيليير فيها لامون هو الفوق يعني الفورنيسور، فيها لو سونتر اللي هي لونتربريز لا برونش ديال البروديكتور، وفيها لافال اللي هي لتحت. راه بحال الواد اللي كيكون هابط كنقولوا جاي من لامون من الفوق، وها غادي لافال لتحت. سي بون. الوغ les dimensions de la filière. Alors la filière فيها ensemble d'opérations techniques. Ça concerne l'exploitation de la matière première en produit fini. كاع les opérations techniques كيداروا في واحد لا فيليير من l'exploitation ديال la matière première حتى البرودوي فيني ملي كيخرج، هذه كتسمى les opérations techniques في la filière. Ou les relations économiques et de transactions commerciales, ça concerne les transactions faites de la part du fournisseur avec l'entreprise et celle-ci avec un distributeur. إذا هنا دوك العلاقات التجارية اللي كيكونوا بين لو سونتر وبين لامون اي لافال كيتسموا les relations économiques et de transactions commerciales. Alors ensemble d'entreprises mais aussi d'organisations plus ou moins hiérarchisées. Alors on parle du fait qu'une coordination des opérations techniques transactionnelles existe entre l'ensemble des membres de la même filière. Alors في la filière عندنا في واحد التعريف ديال الكور ديال الاستاذ راه كيقول لك بان لا فيليير شكون هو لامون ديالها ولا فال ديالها، هما راه دي سونتر ولا دي زونتربريز اللي كتعامل معاهم اكثر من الباقيه. يعني ملي كتشوف الحجم ديال لي زاشا ديال واحد السونتر دو برودكسيون من عند واحد الفورنيسور محدد، كتلقى مثلا مليون درهم شهريا. كتمشي عند فورنيسور اخر كيتعامل معاهم حتى هو كتلقى عنده مثلا 1000 درهم شهريا. الوغ داك الفورنيسور الاول هذاك راه هو سي سولوي كي فورم لافال لامون ديال هاد لو سونتر، هو اللي كيدير معاها اون فيليير. علاش؟ انه هو كنتعاملوا معاه اكثر من البقيه. وفي لي كليون كذلك كنديستريبيو لواحد مثلا كنعطيو المرجان هي اللي كتبيع لينا لي برودوي ديال سامسونج مثلا، اسواق السلام كنحطوا عندها مثلا غير واحد الكونتيتي قليله. الوغ هنا راه مرجان غتكون هي اللي كتفورمي لينا لافال في لا فيليير ديالنا ديال سامسونج. Alors, analyse de l'industrie et de la concurrence. Alors, on parle ici d'un pouvoir de négociation émanant des fournisseurs et des clients qui s'avère être un jeu de force de nature concurrentielle entre les parties innovantes.
au sein d'une industrie qui oppose généralement des producteurs offrant des produits, biens et services qui sont très proches et voire même similaires et fortement substituables. Alors هنا كاين واحد التبادل ديال يعني واحد الصراع ديال القوى بين لي فورنيسور وبين لي سونتر وبين لي كليون في هاد لا فيليير. الوغ ديما لو بوفوار دو نيغوسياسيون كيما شفنا في المانجمنت استراتيجيك كيكون واحد لو بوفوار دو نيغوسياسيون. اشنو هو البوفوار دو نيغوسياسيون؟ هو واش انت في موقع قوه باش تفرض القرار ديالك على لو كليون او لا. واش انت في موقع قوه باش تفرض القرار ديالك على الفورنيسور او لا. هذا هو لو بوفوار دو نيغوسياسيون. وهنايا راه كيكون هنا كيتفرض علينا هذا لو بوفوار هذا على حسب الظروف. يعني الا كان الفورنيسور عندي ان فورنيسور اللي انا عندي منه بديل نقدر نبدلو بواحد لو كود ترونسفير قليل، مثلا نبدل الفورنيسور ديالي اكس بواحد الفورنيسور ايكغيك بلا ما نخسرش فلوس. الوغ هنا كيكون عندي انا لو بوفوار، لو فورنيسور كيبقى ديما خايف مني نبدلو باش كيرضخ ليا لجميع الطلبات ديالي اللي ممكن يكونوا بعض المرات قاصحين عليه ولكن باقيين غونطابل بالنسبه لي كيقبلهم ليا لان عارف غادي نقدر نبدلو ونمشي عند فورنيسور اخر. هنا كيولي البوفوار دو نيغوسياسيون عندي انا اون طون كو كليون ديالو، ويقدر يكون هو عنده لو بوفوار عليا. مثلا يقدر يكون هو لو سول، يعني لي فورنيسور ديالنا كونسونطري في واحد لو فورنيسور اللي كيعطي واحد لا ماتير بريمير في المغرب كامل، سكيفي ما بغيتيش تشري عنده ما عندكش فين تجيب لا ماتير بريمير، كدور حتى كتعيا وكترجع عنده كيصدق كيزيد عليك في الثمن اولا كيفرض عليك الشروط ديالو. هنا حيت هو عارف بان عنده ان بوفوار دو نيغوسياسيون. بهذا الشكل غنكونوا سالينا هاد لا فيديو الاولى باش ما نطولوش فيها ان شاء الله. الفيديو التاليه يعني سويفونت غنشوفوا لو ترويزيام شابيتر لا استراتيجي ابليكي على لاندستري. كونوا في الموعد ان شاء الله وحاولوا تبارطاجيو هاد لا فيديو مع لي زامي ديالكم باش تعم الفائده. وشكرا جزيلا لكم.